واحد من الطيارين هسه كان يريد يقمز مننا وكان يوقع. الباراشوت مالته ما نفخ وهسه وقع هنا، فما ندري ايش صار بيه. نزلوا وشوفوا. تركيا هي واحدة من أشهر الديستنيشنز لرياضة الباراغلايدنج أو الطيران الشراعي. بما أنه أنا من محبين الإكستريم سبورتس قلت لازم أتعلم، وهذه تجربتي. نزلت حتى اتوجه لمكان الطيران الشراعي، فاخذت تاكسي وبالطريق ما استوى مشينا 5 دقائق هيك اقل. كان بالتاكسي كان يقول لي عندي مشكله بالتاكسي ولازم اروح الفيترشي، حتى الفيترشي يسوي لي التاكسي والشغله تاخذ لها 10 دقائق 15 دقيقه. تمام 10 دقائق. تمام. أنا حاليا مقيم بالقسم الأوروبي من اسطنبول، وحتى أروح المكان تدريب الطيران الشراعي الموجود بالقسم الآسيوي لازم أعبر مضيق البوسفور، وأفضل وسيلة لعبور هذا المضيق البحري هو نفق يوريجا. طول هذا النفق 5 كيلو ونص، وتم بناءه لغرض تقليل وقت السفر بين الضفتين. بعد ساعة ونص طريق وصلت لمركز التدريب وتعرفت على المدرب، وكان المكان لطيف واحترافي. بالمناسبة مركز التدريب كان بعيد عن أماكن الطيران مو أقل من ساعة، والتدريب نفسه صار بأماكن مختلفة من ضمنها بحديقة عامة. ممكن تخوض تجربة الطيران مع محترف يتحكم بكل شيء وانت بس تستمتع. هذه التجربة ممكن تكلف الشخص الواحد بين $50 و$100، مدتها حوالي 30 دقيقة. أنا نفسي استمتعت بيها، فأنصحكم تجربوها بنفسكم. أما إذا أكو شخص يريد يحترف بهاي الرياضة مثلي فلازم يدخل كورسات. الكورس الأول هو عبارة عن أساسيات ونظريات الطيران ويطول حوالي 5 أيام. الكورس الثاني يطول حوالي 10 أيام، وهذا بنهايته تصير قادر على الطيران من الموقع اللي تعلمت منه بإشراف المدربين. أكيد راح تسألون عن التكلفة. التكلفة مقسومة قسمين. الأولى هي تكاليف الكورس الأول والثاني، تعتمد على مركز التدريب والمدرب والموسم، بس بتركيا تكلف بين $1500 وال$2000 للكورسات الثلاثة. أما التكلفة الثانية فهي بعد ما تخلص كل كورساتك، وهي عدة الطيران اللي يتراوح سعرها من $3000 وفوق. أما إذا ردت تطير في أي مكان راح تحتاج تكمل الكورس الثالث. مثل أي رياضة من هذا النمط، حتى تكون محترف راح تحتاج لعدد ساعات طيران معينة. كل شوي متحمس اريد اوصل. يعني التدريب حلو ممتع، لانه دا اتعلم شيء جديد، بس يعني ما دا اصدق ايش وقت انه اطير، لانه من البارحه من كنت دا اتعلم يعني على الباراشوت شلون النفخ مالته. اجتي هويه، يعني هو كان شوي عالي، فجتي هويه رفعتني من القاع. يمكن رفعتني ايش قد، يمكن هالقد رفعتني، بس هاي هو شلون قعدت هيك رفعتني من القاع هالقد تقريبا. فبعد رجلي قمت ماطخ، فما قدرت اكمش، فرجعت لي ورا كان اوقع. بس هي هاي الارتفاع شويه حسيت انه فعلا طرت يعني.
فما دا اصدق انا شو وقت يصير اليوم اللي اطير بيه بعده بارتفاعات كبيره. المدرب الثاني اعطاني هذا الكتاب اللي هو المدرب وصاحب المدرسه فلاي انتوليا. المدرب اسمه سنان. هماتين كلش يعني رجال مثقف، كلش رجال اهتم بيه بصراحه. اشكرهم كلش هوايه. وطاني هذا الكتاب حتى اقراه اللي هو كتاب الطيار. فاكو هوايه شغلات لازم اتعلمها حتى لحد ما اكون جاهز انه اطير. بس انا كلش متحمس، واليوم هم عندنا تدريب ومتحمس انه التدريب اليوم اشوف شلون راح يكون. طبعا مكان الطيران يبدي بالضبط من هناك. هاي هناك نبدي ركض وبعدين تخلص القاع وتصير وقعة ويبدأ الطيران. فنروح شوية يسرى بعدين نروح شوية يمنى، بعدين نطب للبحر شوية، ندخل تقريبا شي مسافة هنا للبحر، وبعدين وراها نرجع من هنا ونهبط هنا. هذا المكان حق مزمن عنده بالنار. شلون الاخ اللي هناك دا يطير مثل انا هسه حسوي. هاي حتكون القفزة الخامسة او السادسة، ما اتذكر بالضبط. Okay, very good Daniel. Turn left now again, left. Okay, direct now. Direct, no turn. Okay, turn right now again, little, turn right. Okay, no hard. Soft brake, okay? Yeah. Okay, little left, just little left, okay. Be careful, little brake, not too much, okay. One step front side for the running position, okay. Little brake, full brake, Daniel, full brake, perfect, turn back, bravo. واحد من الطيارين هسه كان يريد يقمز مننا وكان يوقع. الباراشوت مالته ما نفخ وهسه وقع هنا، فما ندري ايش صار بيه. نزلوا يشوفوا. هذا الولد هو طالب كان دا يتعلم شلون يطير. بدأ يركض، وهو دا يركض وصل للمنحدر. من وصل للمنحدر تردد، ومن تردد الباراشوت مالته بدل ما يبقى منفوخ موجود فوق راسه بدأ ينزل، وهو بادي ينزل هو كمل الركض مالته، فلذلك وقع بالمنحدر. طبعا الحمد لله والشكر انه ما صار له شيء. وقع بالمنحدر بمسافة قريبة، والباراشوت مالته تشلب بالاشجار اللي موجودة، الاشجار الصغيرة الموجودة، فما ظل يتدحرج مثلا بالمنحدر ويوقع للأخير. فالحمد لله قام وكان ما بيه شيء. تعلم من الخطأ مالته وطار وراها مباشرة، يعني حتى ما انتظر. فالحمد لله انه مرت بسلام.